فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. الحمد لله على كل حال. اللهم باسمك أموت وأحيا. जब सोकर उठे तो ये दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर.